ازيك يا خالتي؟ اهلا يا ابني، اهلا وسهلا، اتفضل. اسماء موجوده؟ يا حبيبي. طب لو سمحتي عايزه اقعد معاها شويه لوحدنا. طيب اتفضل، انا هخش اندها لك، اتفضل. انت عارفه انا بحبك قد ايه يا اسماء؟ لازم تقول الكلام ده دلوقتي. ردي عليا، عايز اعرف. وانا مش بحبك. بتحب ايوب يا اسماء، بس مش معنى انك مش بتحبيني يعني تخونيني. ما تكملش كلامك لو صحت، بلاش تجريح. انا وانا في بيتك كنت صاينه اني على ذمتك، بس مش قادره، اتعبت والله العظيم تعبت. مش هقولك بقى كلام يوجعك ويوجعني اكتر من كده، ونبي خلينا نقفل الموضوع وننهيه عشان خاطري. يعني انت عايزه تطلعي يا اسماء؟ ايوه. انا دلوقتي بس اتاكدت قد ايه انت مش طايقاني فعلا، بس انا عكسك، انا عايز اعمل اي حاجه تساعدك حتى لو كانت طلاق. انت طالق يا اسماء؟ طالق؟ طالق؟ بس لازم تعرفي ان انا الوحيد اللي في الدنيا دي اللي حبيتك، مفيش حد هيحبك قدي.